نزار غلط والله العظيم. هل فعلا حبيت الممثلة زليخة؟ صارت مشاعر بينك وبينها؟ لا، صراحة انه انا ممثل. من بازیگرم. لطمك هيجي احسن. قال لك انا ممثل مو سايق. احنا مو احنا ما عندنا مو ناس ما عندنا شغل وعمل غير نحب هاي ونحب ذيك. احنا ما نسوق عنا على السقف. نزار ممثل، والله ممثل، مو يوزر سيفي الاصلي. والله نزار افهم. هل انت حلمت بنبي الله يوسف؟ جاك للحلم، زارك هو؟ انت قبل ما تفكر بيه تقمصت شخصيته، هل فعلا رايت نبي الله يوسف بالحلم؟ حلمت بيه لو بس انت تنام ونومك رغد ماكو حلم بيه؟ شنو هاي؟ شنو هاي نزار؟ شنو هاي؟ ليش يحلم بنبي؟ ليش؟ يعني يجي يعطي موافقة على تمثيل الدور لو شنو؟ ليش يجيب الحلم نزار؟ ليش؟ يعني هذا السؤال فكرت بيه لو اجاك بالحلم وسالته له صاحي انت نايم، شنو هاي حركة اللالنجيه اللي سويتها هسه؟ شنو هاي؟ سيدي يا ورده فتحي يا شنو فعاليات ماما ايسر هاي؟ ايش بيك نزار؟ يقول لك هذا اللي قدامك ممثل، مو المقصود ممثل. اطلع من الموضوع، اسال عن تاريخ الفني، اسال سؤال بحظ. بس شوف لي هذه عيونك حقيقية هاي لو عدسات؟ شو عيونك هيك حلوة بالحقيقة. كافي ابداعك الله الخاطر الله، لو الله عنده خاطر يمك. عيونك هيك حلوة بالحقيقة. ماكو اوراق، قبل كانت اوراقنا اشقها من تطلع انت وتبرد اعصابي. هسه السفينة كلها لمس، اي دوسة بالغلط اطب بثقب دودي. المسك بقفا ايدي نزار. ارجعك نزار الورار شلون يعني؟ اسئلتك مال واحد ضايع حذاء ومحتاج سايق. ايه حبيبي ممثل جابه من ايران ومحصل منه مقابله حتى تقول له عيونك عدسة الماكيره ساره قدامك. لك نزار نزار. انت ايش تتمنى؟ يخلص اللقاء ويخلص البرنامج حتى بعد ما اضطر اشوف نزار بشرف والله العظيم.